وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم وبلغ ديارهم وخرب بنيانهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا تنظر وللقوم المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه. اللهم من أراد بلاد المسلمين ولا سيما بلدنا باكستان بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تأثيره متدبرا عليه يا رب العالمين يا قوي يا عزيز إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم من أرادنا وأراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه. اللهم من أراد بلدنا باكستان بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا قوي يا عزيز يا رب المستضعفين يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم يا شافي الامراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا قاضي الحاجات اشف حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وزكاتنا وجميع عباداتنا. اللهم انت ربنا ونحن عبيدك. اللهم انت ربنا ونحن عبيدك. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واعتكافنا وعباداتنا وتلاوتنا وصدقاتنا يا رب العالمين انك على كل شيء قدير. اللهم تقبل جميع عباداتنا. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم اغفر جميع ذنوبنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء واعيننا من الخيانه فانك تعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. اللهم حررنا جميعا من النار. اللهم اعتقنا واولادنا واهلينا من النار. اللهم اعتق جميع المسلمين في هذا اليوم من النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر عبادك المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم ثبت اقدامهم وسدد رميهم. اللهم الف بين قلوبهم